واحد الانسان اللي تيشخر على اي مستوى في الجسم ديالو تيكون عنده مشكل؟ دونك قبل ما نهضروا على المستوى غنهضروا على التعريف ديال الشخير. الشخير قلنا هو واحد الضجيج اللي كيصدر على الانف والحنجره اثناء النوم. علاش؟ السبب ديالو هو انه اشاك فوا تكون عندنا واحد المقاومه، واحد الحاجز، واحد لوبستاكل للدخول ديال الاكسجين في مجرى الهواء انطلاقا من الانف حتى الحجاب الحاجز في البطن. تيكون عندنا المشكل ديال الشخير. دونك هاد الشخير في حد ذاته هو عرض يقدر يجي لاي واحد فينا، ما نعش مزيان، مخده ماشي هي هذيك، في وضعيه ديال النعاس ماشي هي هذيك، هذه حالات عاديه بزاف، كان شارب الكول، دونك يقدر يشخر. امتى كيتطرح المشكل؟ كيتطرح المشكل الا كان شكينا في واحد التوقف ديال التنفس اثناء النوم، لابني دو سومي. لابني دو سومي شنو هما العوارض ديال هاد لابني دو سومي؟ واحد الشخص كيفيق الصباح كيحس براسو بحال منعش، واحد النوم غير مريح، كيولي عنده صداع في الراس ديالو مع الفياق، كينوض الحلق ديالو جاف، عنده صعوبة في التركيز، منير في النهار كامل، كيقدر يجي ينعس في النهار، كيقدر يتخنق في الليل، يضرو صدرو في الليل، ولا الشريك ديالو كيكتشف بأنه تيشخر شخير مرتفع. دوك الحالة ديال الأطفال حتى هي ما نساوهاش. بالنسبة للأطفال يقدر ما يكونش غير الشخير بوحدو، كاين علامات غير مباشرة اللي هما اضطرابات سلوكية، اضطرابات في التحصيل الدراسي، وعدم انتباه. هادو تا هما شي حوايج اللي خصنا ضروري نشيروا ليهم، واللي خص الآباء والمعلمين. تكون علامة على لابني دو سومي، سي سا؟ يعني عندنا مشكل في التنفس. واخا دكتوره تكلمتي باللي الشخير كيجي نتيجه واحد الحاجه كتبلوكي مجرى الهواء اللي من ابتداء من النيف حتى البطن ديالنا، الحجاب الحاجز. كيس كي بو بلوكي؟ شنو اللي يقدر يخلق لنا هذاك لو بلوكاج؟ دونك الا تبعنا الفيزيولوجيا ديال الجسم ديالنا، يعني قلنا البلوكاج انطلاقا من الانف حتى الحجاب الحاجز. مثلا الا قلنا بالنسبه للنيف، شي واحد عنده جلود، شي واحد عنده العويجاج في القروش ديال النيف ديالو، ملي تيكون ضاربك البرد ولا احتقان في الانف، دونك كتقدري تشخري. كذلك بالنسبه للوليدات الصغار عندهم جلود ولا حلاقم كبار كيقدروا يشخروا. دونك اي حاجه على المستوى ديال البنيه ديالو ماشي عاديه كتقدر تعطينا الشخير. كذلك الناس اللي تيكون عندهم السمنه، علاش؟ حيت السمنه تيكون عندنا واحد الانسجه اضافيه هنا في هاد بحال قلنا المنطقه الخلفيه ديال الحلق، كتولي غليظه، وهذا الشيء اللي كنشوفوه بالمنظار بواحد القياسات هما تناخذوهم. كاين ناس عاوتاني اللي تيكون عندهم اللسان ديالهم كبير، سورتو الناس اللي عندهم الفك هكا تحتاني راجع زايد قدام، لا اللي راجع اللور ريتروغناتيزم، وعندهم لسان كبير ملي كينعس، دونك صافي اللسان غادي يرجع اللور، يعني ما بقاش عندهم منين يدخل الهواء. دونك هادو من بين الاسباب. المدخنين اكثر، المدخنين اللي تيشربوا الكحول، عدم النوم الكافي. علاش؟ حيت ملي ما تكونش ناعس مزيان الجسم كيترخى كله، العضلات كلهم كيترخاو، دونك الحلق حتى هو كيترخى، دونك كنشخروا. وعاد الوضعيه ديال النوم مثلا بحال النوم على الدار، حتى هي كتكون كتسبب الشخير. واخا التشخيص قلت يا دكتوره مهم جدا، خصوصا عند الاطفال، ما نتسناوش يبانوا شي طبيعه الحال سواء عند الاطفال سواء الشخير ولا هاد قلنا العلامات الغير مباشره اللي كتاثر سواء على السلوك ولا على التحصيل الدراسي. كنشوفوا الوليد شنو المشكل اللي عنده. كيف يتم التشخيص؟ لانه الا ما كانش كيتنفس مزيان النمو ديالو ما غاديش يكون مزيان. وكيفاش كيتم التشخيص فيه هذا؟ التشخيص اولا المريض اللي عنده الشخير اللي عنده المشكل ديال توقف التنفس ما كيجيش بوحده، كيجي هو شريك الحياه ولا شريك الغرفه ديالو. علاش؟ حيت هو اللي كيعطينا المعلومات على الحده ديال الشخير، شحال كيشخر في الليل، شحال مره كيفيق. حيت الناس اللي عندهم توقف التنفس كيكون هذاك التوقف بالقليله اكثر من 10 ثواني واكثر من 5 المرات في النوم ديالو، يعني كل مره تيفيق. دونك شريك الحياه هو اللي كيعطينا هذه المعلومات. دونك هنا كنشوفوا الحده واش مرحله خطيره ولا بدايه، باش نعرفوا راسنا فين غادي نمشيو. هذه من جهه. دونك كاين الفحص
السريري كنقلبوا المريض تنشوفوا واش كاين السمنه، كنديروا المنظار المنظار باش تنشوفوا واش كاين شي مشكل في النيف، واش الولها ديالو، واش لسانه كبير، واش الحلق مضيق. دونك هادشي كامل كنشوفوا. كنحتاجوا بعض المرات التلفازه، كنحتاجوا السكانير، بعض المرات حتى ليغام الا كان شي مشكل على مستوى الحجاب الحاجز. دونك كل حاله تختلف اساليب التشخيص طبيعه الحال. بالنسبه للناس اللي تيكون عندهم توقف التنفس وتنشكوا فيه، كاين دابا واحد التخطيط اللي كنسميوه لا بوليسومنوغرافي. هذا بحال درتي شي تخطيط ديال القلب ولا هذا، غير هو تيعطيك الجوده ديال النوم كيفاش كاين، وشحال العدد ديال التوقف من مره اللي كيتوقف ليه في التنفس، شحال المده ديال التوقف، شحال ديال الاكسجين اللي كيدوز، ضربات ديال القلب ديالو، النشاط ديال الدماغ ديالو اثناء النوم كيفاش كيكون. دونك كيعطينا واحد المعلومات مفصله تعاونكم انكم وانطلاقا من النتيجه ديال هذيك لا بوليسومنوغرافي نعرفوا العلاج اللي غنقترحوا على المريض. وكيفاش العلاجات اليوم؟ على اي علاجات كنتكلموا باختلاف الحالات؟ مثلا في حالات لابني دو سومي بالنسبه للمدخنين بزاف كل عام كنسمعوا على هاد لاباغي غادي ديرها ما غتخليكش تشخر، او لا هاد البوزيسيون كتعاونك انك لان استعليها ما تشخرش بزاف. كطبيا شنو هما العلاجات المتاحه باختلاف الحالات؟ باختلاف الحالات هو دائما كنعالجوا بعلاج السبب. دونك الا كان سبب باين قرواش جلود ولا هذا راه خصنا نعالجوه. كاين جراحات اللي بحال الا كان مشكل على مستوى الحلق، الا كان لها ديالنا مرخي ولا هذا، كاين واحد الجراحه اللي كنديروها بحال شد الوجه وهي على مستوى الحلق ديالنا. دونك باش يولي مشدود ما يبقاش مرخي، دونك ما يبقاش يشخر الواحد. كاين كذلك لا راديو فريكونس. لا راديو فريكونس بحال دابا كتنقص بها الانسجه سواء على مستوى الحلق سواء على مستوى الانف. وكاين العلاج اللي كنقترحوه على الناس وماشي كلشي كيستحملوا في الاول، واللي كنبغي كنقول للمريض بانه خاصو يصبر، لان هذا العلاج مع المده حنا كنبقاو كنادابتيو فيه، كنقادو فيه حتى كيوالمو، اللي هو لا سيباب ولا العلاج بالضغط الايجابي المستمر. شنو هو هذا لا سيباب؟ يعني بحال كتبقى تدخل واحد الضغط ايجابي كثير اللي كيقاوم هذيك لا ريزيستونس اللي كاينه لداخل في المجرى ديال الهواء. دونك يعني ما كتكونش الحواجز على الهواء، بحال قلنا الهواء كندخلوه بالزز، الاكسجين كيبقى يدخل كيغلب هو الحواجز. اكزاكتومون. دونك كيدخل عادي والواحد كيتنفس عادي وما تيبقاش يتوقف ليه التنفس في الليل. غير هي في الاول هذاك لو ماسك وهذا كيدرونجي الواحد. دونك كاين اللي ما كيستحملوش، كاين اللي ما كيصبرش عليه، كاين عاوتاني ملي كنديروه راه عاوتاني الا تزاد الواحد في الوزن ولا شي حاجه راه خصو يرجع باش كنعاودو نقادو ليه لي بريسيون. راه ماشي كنديروه في مره واحده وصافي وكنساوه. دونك حتى هادو كل مره تنقادو لا بريسيون ديالو. هذه من جهه. وعاد العلاج ديال السمنه كذلك ما نساوش. فوالا حيت السمنه علاش؟ حيت الكرش ملي تكبر واخا يبان لك شي واحد راه بانه راه ماشي غليظ بزاف، الا عنده السمنه على مستوى البطن ملي كنعسو هذاك البطن تيضغط على الحجاب الحاجز، من بعد تيضغط على الصدر ديالو وتيعيقو في التنفس. دونك الا بغينا ننوهوا على نمط الحياه، نمط الحياه مهم جدا باش نتخلصوا من الشخير بطبيعه الحال. دونك نمط الحياه هضرنا على السمنه، على الكحول، على التدخين، على المهدئات بكثره حتى هما كيقدروا يعطيونا الشخير حتى يرخيو لنا الحلق ديالنا. كذلك النوم بشكل كافي، الوضعيه ديال النوم نعسوا على الجنب ديالنا. افضل وضعيه النوم دكتور؟ الجنب ديالنا. جنب فوالا. دونك الجنب ديالنا حيت الظهر ديالنا كيعرضنا اننا نشخروا. وكذلك بالنسبه للناس اللي كيتسد ليهم هاد لابارتي اللي تكون عندهم هاد لانسيفيزونس الير، ملي كيكونوا كينعسوا بحال كيتسد النيف، كيبان لك كيتسد، هادو كاين واحد الموسعات خارجيه كنركبوهم في الليل قبل ما نعسوا حتى هما، ولا كنسميهم اشرطه لاصقه كيديروهم قبل ما ينعسوا. شكرا لك دكتوره على نصائحك لنا. مرحبا. شكرا على هذه المعلومات المهمه.